اول حاجة يجب القيام بها هي التاكد على ان حسابك ليس حسابا تجاريا. كيفاش غتعرفها؟ لما كنمشيو هنا لهاد الشرطات، كندخلوا هنايا الاعدادات والخصوصيه. لما كندخل الاعدادات والخصوصيه، كنمشيو للحساب. الحساب، لما تلقى هنا التبديل الى حساب تجاري، معنى ان حسابك عادي. خاص تشوف هذه مكتوبة التبديل الى حساب تجاري. دخلنا ثلاثة الشرطات، كنمشيو للاعدادات والخصوصيه، كنطلعوا الاعدادات والخصوصيه. فين غادي نمشيو؟ غنبقاو تابعين هنايا تنوصلوا الى ما يسمى الابلاغ عن مشكله. كتضغط على الابلاغ عن مشكله، كيطلع لك هذا الطابلو هذا. فين غتمشي؟ غتمشي الحساب والملف الشخصي. هذا الحساب والملف الشخصي، كتضغط على الحساب والملف الشخصي. فين كتمشي؟ كتمشي صفحة ملف التعريف. هنا صفحة ملف التعريف، اشنو كتلقى؟ تعذر مشاهدة الفيديوهات على صفحة الملف الشخصي، تعذر رؤية محيط قائمة الإعجاب. مثلا كندخلوا ليها، كنضغطوا عليها، يعطينا هذا الطابلو هذا، الإبلاغ عن المشكلة، تعذر مشاهدة صفحة الملف، حاول العمل من خلال إلى آخره. فهادشي كله غتخليه، غتمشي مباشرة ديرو هنا لا، ضغط على لا، كتقرا هادشي، كتمشي لا. هل تحتاج إلى المزيد من المساعدة؟ كدير لهم نعم. كيعطوك هاد الصفحة هذه. هاد الصفحة هي فين غتكتب انت النص، هذاك النص غتشرح فيه علاش عندك نسبه المشاهدة وعلاش الفريق خاصو يحل لك هذا المشكل هذا. كتسكريني، كدير واحد screenshot ديال هذوك الفيديوهات اللي عندك فيهم نسبه المشاهدة، او الفيديو اللي عندك فيه نسبه المشاهدة ضعيفه، كتسكرينيها وكديرها هنايا، كتدخلها هنا في التسالي، وهنا كتكتب النص. النص راه غادي تلقاه مكتوب في صفحة الوصف. ومن بعد كدير ارسال، وفريق الدعم ديال تيك توك راه غادي يجاوبوك في واحد المدة وجيزه. تحياتي لكم.